تيجان مصنوعة من أغلفة الرصاص الفارغة، وبنادق AR-15 محشوة وجاهزة لإطلاق النيران تتدلى من على الأكتاف. بهذه الطريقة تحتفل الطائفة المونية بأعيادها، والتي ترى أنه لا بد من نشر السلاح بكثرة للدفاع عن الرب وإقامة حكومة عالمية يلغى فيها الفصل بين الكنيسة والدولة وتحكمها كنيسة التوحيد. ادعى مؤسسها النبوة بعمر صغير، وتعاون مع المافيا اليابانية لبناء إمبراطوريته في أمريكا، وعندما تمكن من ذلك أصبح يتدخل في السياسة الأمريكية ويتجسس لصالح الطرف الأقوى. ثم بات وطائفته عنصران حاسمان في الانتخابات الأمريكية، وأصبح يتدخل لحل مشاكل دولية عالقة ونشط خلال الحرب الباردة. إليك قصة مؤسس كنيسة التوحيد سون ميونغ مون، المسيح الذي تحول إلى ملياردير. ولد سون ميونغ مون في قرية سانغسا الفقيرة التي تتبع الآن لكوريا الشمالية، لكنها كانت مستعمرة يابانية حين ولادته فيها. كانت عائلته مسيحية، وكان مون يذهب إلى المدارس المحلية. في عمر 15 ادعى أنه رأى رؤيا ليسوع يطلب منه فيها أن يتجسد فيه لإنقاذ العالم، لكنه حينها رفض تحمل المسؤولية. وبعد استسلام اليابان في الحرب العالمية الثانية عاش مون في سيول. خلال هذه الفترة حضر قداسا في كنيسة مسيحية قال فيها القس بأن كوريا هي إسرائيل الجديدة ومنها سيخرج مسيح جديد. استغل مون هذا القول وبدأ بإعلان نفسه مسيحا جديدا في مدينة بيونغ يانغ المتلهف سكانها للتعاليم الدينية، وادعى أن يسوع أتى له مرة أخرى وطلب منه أن يتجسد فيه، وقرر أخيرا أخذ المهمة على عاتقه. بدأ مون يركز بنبوته الخاصة بإسرائيل الجديدة، وزعم أنها تضمنت شروطا تسمح له بممارسة الجنس مع المصلين. في عام 1948 سجنه الشيوعيون لمدة 5 سنوات، وهرب من السجن بعد أن شنت أمريكا هجوما عليه ودمرت المبنى، ليتجه مون جنوبا ويتابع نشاطه الديني. في عام 1954 أسس مون كنيسة التوحيد التي نمت بسرعة، خاصة بعد انتشار كتابه شرح المبدأ الإلهي، والذي أصبح بمثابة اللاهوت المقدس عند أتباع الكنيسة التوحيدية. بعد 6 سنوات أرسل مبشره الأول إلى أمريكا من أجل نقل دينه إلى العالمية، وفي عام 1972 انتقل مون إلى أمريكا، وسرعان ما بدأت آراؤه تدخل الدوائر الجمهورية. ليحظى مون بعلاقات قوية مع الرؤساء الأمريكيين والعالميين، فالتقى كل من رونالد ريغان وجورج بوش وريتشارد نيكسون، كما التقى في عام 1990 بالرئيس الروسي ميخائيل غورباتشوف. وبعدها بعام بدأ بإعادة بناء علاقته مع كوريا الشمالية بعد لقائه لرئيس البلاد كيم إيل سونغ. وكان انتشاره عبر كنيسته وامبراطوريته التجارية من الأسباب التي مكنته من إقامة علاقات قوية مع رؤساء الدول. لكن من أين حصل مون على ملياراته؟ الإمبراطورية التجارية. حصل مون على دعمه المالي من قبل 2 من أباطرة المال اليابانيين الذين سجنهم الاحتلال الأمريكي سابقا كمجرمي حرب. كان أحدهم يوشيو كوداما، زعيم عصابة ياكوزا اليابانية ومنظم الجمعيات السرية الفاشية، والآخر كان ريوشي ساساكاوا الذي وصف نفسه على أنه أغنى فاشي في العالم. خلال الثمانينيات قام مون بتوسيع إمبراطوريته التجارية، وبدأ يمتلك ويتحكم ببعض مصانع السيارات في الصين، وأسس منجم تيتانيوم ومصنعا للأسلحة وشركة تونغ تو هيفي إندسترياس في كوريا الجنوبية، كما امتلك مساحات شاسعة من الأراضي في أمريكا الجنوبية، بالإضافة إلى دخوله مجال الإعلام وتأسيسه لصحيفة واشنطن تايمز في عام 1982، والتي أصبحت منافسا كبيرا لواشنطن بوست. وأصبحت هذه الصحيفة داعمة لآراء وأفكار مون، بالإضافة إلى مجموعة من الصحف والمجلات الثانوية وعدد لا يحصى من المطاعم وشركات المجوهرات. وكان منزله عبارة عن قصر من 30 غرفة في نيوجيرسي.
وأصبح مون يتدخل بالسياسة الأمريكية، وباتت طائفته تصنع الرؤساء. ففي عام 2000 وعندما تعرض جورج بوش إلى خسارة في ولاية نيوهامبشير، وردا على ذلك حاول الجمهوريون ضم ولاية كارولاينا الشمالية، وتمكنوا من ذلك بعد مساعدة طائفة المونيين التي يقودها مون. من أشهر طقوس الديانة المونية هي حفلات الزفاف الجماعية التي تقام في الكنيسة، وتجمع آلاف الأزواج من مختلف الجنسيات وتزويجهم، وغالبا ما يلتقي الزوجان قبل الاحتفال بأسابيع. ففي عام 2009 وحده تمكن مون من تزويج حوالي 45 ألف شاب وشابة. بعد هذا الحفل الضخم ب3 سنوات غادر مون الحياة ليترك منظومته الدينية تدار من قبل أبنائه، وما زالت إلى الآن تمتلك علاقات قوية مع الحزب الجمهوري في أمريكا. برأيك، هل سيتزايد نفوذ هذه الطائفة في المستقبل، أم أن دورها سيتقلص خاصة بعد غياب مؤسسها؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.